السلام عليكم ورحمة الله. Donc نبقاو مع سلسلة اللعب التربوية ب Scratch، ودابا غادي نشوفوا كيفية إنجاز اللعبة الثانية لاختبار عمليات الضرب عند الأطفال أو التلاميذ. صراحة هاد اللعبة اللي غادي نشوفوا دابا ما كتختلفش على اللعبة اللي كنا شفناها من قبل ديال عمليات الجمع، ولكن حنا غادي نحاولوا نعملوها بشكل اخر. اول حاجة غادي نحاول ن supprimer هاد l'item par défaut اللي عندنا هنا، ال bouton droit supprimer. Donc غادي نحاول نجيب واحد nouveau l'item من ال bibliothèque، غنمشي مباشرة le thème espace. Donc في هذه الحالة غنحاول نجيب Pico. OK، donc هاد l'item هو اللي غيحاول دابا يعطيني جوج الاعداد عشوائيه، والتلميذ او الطفل ديالي غيحاول يعطيه الجواب، هو بناء عليه غيقول لي واش الجواب صحيح ولا جواب خطأ، يعني بنفس الطريقة اللي كنا استعملناها من قبل في عملية الجمع. Donc في هذه الحالة غادي نحاول دابا نمشي ن modifier هاد l'arrière-plan اللي عندنا هنا. غنمشي ديال la scène، donc nouvel arrière-plan، نحاول ندخل ال bibliothèque. Donc غادي نمشي لل intérieur، ال catégorie intérieur، غنحاول نجيب room 1، bouton shift ou bien maj. Donc غنحاول نجيب room 1 ونجيب معاها partie بجوج. OK، donc room 1 غادي نستعملوها في l'accueil، و bien sûr الا جاوب خطا غادي ما تبان عنده room 1، ولا جاوب صحيح غتبان عنده l'arrière-plan partie باش يعرف بان الجواب ديالو راه صحيح. نحاول ن supprimer هذا ال par défaut اللي عندنا هنا. Donc عندنا هنا ال room 1 وعندنا ال partie. Donc نحاول دابا نرجع لل Pico. Donc par défaut هو les costumes اللي عنده فيه 4 costumes، Pico A، Pico B، هذا هو اللي غيكون عندنا في الاستقبال في l'accueil، Pico C غيبان ملي الا جاوب صحيح، و bien sûr Pico D غيجي يبان الا جاوب خطأ. في هذه الحالة غادي نحاول نرجع دابا لل script. Donc اول حاجة باش كنبداو ديما، كنبداو ديما باش ب les événements. Donc غنحاول ناخذ نفس l'événement، هو هذا ال standard اللي كنخدمو به، quand le drapeau vert est cliqué. Donc ملي ن cliquer انا على le drapeau vert، في هذه الحالة اش غيدير؟ اول حاجة غيحاول غادي يمشي دابا لل mouvement باش نعطيه النقطة المباشرة اللي غيمشي لل position ديالو exacte، النقطة X Y. Donc نحاول، donc غادي نجيبو par exemple في هاد النقطه. من بعد donc في اول مره، ملي غادي يبدا اللعبة تبدا، في اول حاجة غيمشي لهاد النقطة X Y، X شحال؟ 17، Y ناقص 40. من بعد غادي يبدل ال costume ديالو، غادي يمشي l'apparence، المظاهر، غادي نمشي دابا ل basculer sur le costume. اول حاجة في الاستقبال غيكون في ال Pico B، في ال costume اللي قلت لكم دابا هو هذا، غيكون هنا. نحاول نرجع لل script. Donc غي basculer sur le costume Pico B، ومن بعد غي afficher واحد ال message، par exemple dire par exemple، نحاول نقول par exemple الاول غيقول السلام عليكم pendant 2 secondes. من بعد غي نفس هذا غيعاودها، bon السلام عليكم استعد، la même chose حتى هي pendant، contrôle Z، contrôle C، copier، donc contrôle V، coller. Donc استعد pendant 2 secondes، la même chose. غيقول دابا شناهي؟ message واحد اخر، السلام عليكم، استعد لاختبار عمليات الضرب pendant par exemple 3 secondes، اختبار عمليات الضرب pendant par exemple 3 secondes. واخر حاجة غي afficher ها هي باش بالتوفيق والله الموفق. Donc في هذه الحالة غيحاول pendant par exemple، خليها la même chose pendant 2 secondes، donc بالتوفيق. انا حاولت نعزلهم باش كل واحد يبان فاش بوحدو. كاين اللي كيقدر يجمعهم بوحدهم ماشي مشكل، ولكن من الاحسن كل واحد يبان بوحدو. في هذه الحالة. Une fois ملي غيسالي هو هاد les messages ديالو، غي basculer sur le costume 1، غيرجع ال costume العادي ديالو هو هذا. Basculer sur le costume Pico 1، donc la même chose هي هادي. Alors دابا نرجع، دابا غادي نمشي la scène. Donc la scène حتى هي la même chose. في البدايه اش خاص يكون؟ ملي غن cliquer على le drapeau، اول حاجه ما غتكونش عندنا هنا في l'arrière-plan partie، وانما غتكون فين هي؟ غنمشي l'apparence، غت basculer sur l'arrière-plan room 1. Donc في البدايه غت basculer sur l'arrière-plan room 1. Donc غادي نحاول نشوف l'affichage كيفاش غيطلع، نحاول نكبر هادي. Donc نعاود. Donc السلام عليكم، استعد لاختبار عمليات الضرب، بالتوفيق. Donc هي هادي. هو لاحظ معايا l'arrière-plan راه رجع عندي ال room 1. Premièrement دابا اش غادي ندير؟ Donc من بعد ما شفنا دابا هو les messages d'accueil ديالو، alors دابا غادي afficher العدد الاول والعدد الثاني اللي كنا شفنا من قبل، كنا كرينا les variables. Donc غادي نحاول نمشي دابا ل données وغنحاول دابا ن créer une variable. ال variable الاول شنو هو؟ اش غنسميه؟ Par exemple غنسميه ال nombre 1، هو اللي غن stocker فيه العدد الاول. Pour tous les lutins par défaut نخليها كما هي، OK. نحاول دابا ن créer ال nombre، ال variable ال nombre 2 هو اللي غادي ن stocker فيه العدد الثاني. Donc في هذه الحاله ال valeur الثانيه اش غندير دابا؟ ال nombre نسميه nombre 2، OK. Donc عندنا ال nombre 1، عندنا ال nombre 2. نحاول دابا هما هادو هنا، عندنا هنا ال nombre 1 وعندنا ال nombre 2. غادي دابا اش غادي ندير؟ غادي نحاول دابا ن créer واحد ال variable واحد اخر غادي نسميه résultat. Donc résultat هو اللي غادي ن stocker فيه الجواب ديال التلميذ، OK. غادي ن créer variable اخر غادي نسميه par exemple produit. Donc هاد ال produit هو اللي غادي ن stocker فيه الضرب ديالاش، ال résultat ديال الضرب ديالاش، ديال ال nombre الاول فاش في ال nombre الثاني. Donc غادي يتحط فاش، غادي ت stocka فاش؟ في ال produit. علاش؟ باش نقارنو، OK، باش نقارن هاد ال produit مع ال résultat اللي دخل، مع الجواب اللي دخل التلميذ. الا كانوا صحيح راه الجواب، الا كانوا متساويين راه الجواب ديالو صحيح، الا كانوا مختلفين راه الجواب ديالو خطا. Donc غادي هادشي غادي نشوفو فاش؟ في les scripts اللي غادي نشوفو دابا. Donc غادي دابا نحاول دابا ندخل la scène. تلاحظ معايا هادو déjà راه déjà affichés. خاصني اول حاجه خاصني في البدايه يكونوا cachés، وقبل ما يكونوا cachés خاصهم يكونوا mettre à zéro كاملين، l'initialisation ديالهم يكونوا ديما à zéro. Donc mettre nombre 1 à zéro، mettre nombre 2 à zéro. خاص ضروري يكونوا كلشي à zéro. نحاول ندير bouton droit dupliquer باش نبقى نعاود نفس الخدمه. Mettre résultat حتى هي غتكون zéro، و la même chose ال produit حتى هو غيكون à zéro. Donc في البدايه ديما غيكونوا à l'initialisation initialisé par zéro. عاد فاش غيكونوا cachés، donc ضروري خاصهم يكونوا cachés. Donc ال nombre 1 يكون caché، و la même chose على ال nombre 2. Bouton droit dupliquer، وحتى ال résultat و la variable produit. Donc في البدايه غيكونوا cachés. لاحظ معايا الا كليكيت هنا اش غيطرا. Donc هما déjà cachés و par défaut راه initialisé à zéro. وغنحاول دابا نرجع لل Pico. Donc من بعد ملي غي afficher هاد ال message اش غيدير دابا؟ غادي ي afficher لي دابا ال nombre، ي montrer دابا، ي afficher ال nombre الاول وي afficher لي ال nombre الثاني. Donc في هذه الحاله غنستعملوا هاد ال variable nombre 1 و nombre 2. غير هنا قبل ما ي afficher ال nombre الاول وال nombre الثاني غنحاول نحط فيهم جوج الاعداد عشوائيه. ال nombre الاول غنحط فيه عدد عشوائي مثلا من 0 حتى ل 10، وال nombre الثاني حتى هو يمكن لي stocker فيه عدد عشوائي، nombre aléatoire من 0 حتى ل 10. Donc هنا mettre، قبل من هادشي غندير mettre nombre 1 à 0. ما غاديش نعطيه عدد ثابت وانما غنرجع ال opérateur اللي عندنا هنا. هيا عندنا هنا nombre aléatoire، عدد عشوائي، par exemple مناش؟ من 0 حتى ل10. هو غيختاروا aléatoirement، يعني عشوائيا. فغادي نحاول ن détacher هادي من هنا باش نبقى نعاود نفس الخدمه. bouton droit، dupliquer، ن attacher ها مع ختها. donc دابا غنخدم باش؟ بال nombre 2. nombre 2 تا هو la même chose، غياخد عدد عشوائي من 0 حتى ل 10. donc بلاش ما ن attacher ها مع هادي حتى على الاخر ن attacher ها باش يبقى معزول عندي، حتى بلاش ما يبقى يتعاود عندي نفس هاد les blocs à chaque fois، يضيعوا لي الوقت. donc غادي نحاول ن détacher حتى من بعد ن attacher ها معاها. donc في هاد الحالة ملي غادي ن stocker ال nombre 1 بال valeur ديالو، غادي ن stocker ال nombre 2 بال valeur ديالو. في هاد الحالة اش غنديرو؟ هاد الساعة غيبان عنده ال nombre الاول وال nombre الثاني. donc غنحاول نرجع ل données، عندنا هنا montrer. donc montrer اش؟ دابا غيبان عنده ال nombre الاول ومن بعد غيبان عنده ال nombre، ماشي mettre، montrer، غيبان عنده دابا ال nombre الثاني. ويقدر مثلا ملي غيبان ال nombre الاول وال nombre الثاني ياخذ واحد الوقت بيناتهم. par exemple غنمشي لل contrôle، التحكم، attendre، غيقدر par exemple ياخذوا 2 secondes. donc نحاول cliquer هنا مباشره، ما ن cliquer ش على le drapeau، حيت مشيت cliquer على le drapeau كلشي غيدار l'exécution ديال هاد les blocs كاملين. انا cliquer غير على هاد ال bloc، هو اللي غيت exécuta بوحدو. donc ها هو afficha ليا ال nombre الاول، هو هذا، نحاول نجيبو هنا في هاد ال position بالضبط، و afficha ال nombre الثاني. donc غيبقى ديما يت afficha في هاد ال position. donc نحاول ن cliquer double clic باش نبدل l'affichage ديالو. donc هذا هو ال nombre الاول، par défaut حط فيه 9، وال nombre الثاني par défaut شحال حط فيه؟ حط فيه la valeur 3. donc double clic باش نبدل l'affichage ديالو، يكون عندي على هاد الشكل. donc نحاول دابا نشوف. donc ها هو par défaut حط 10، الاخر داير فيه 2. donc اعداد عشوائية من 0 حتى ل10. من بعد دابا انا ما دخلت ليه، ملي ما affich يت ليه ال nombre 1 وال nombre 2، نقدر دابا نزيد واحد le son par exemple كيما درنا اخر مره. le son par défaut شحال عندنا من ال son؟ ندخل لل bibliothèque، l'onglet son، كاين عاوتاني la même chose، le son pop. donc نحاول نرجع دابا لل script، ال bloc son، او عندنا هنا jouer le son pop. donc نحاول، donc هنا اش غادي نديرو؟ غادي نديرو par exemple montre، قبل ما ي montrer، عفوا، هاد attendre فين غيديرها؟ هنا نسينا ياك. donc هاد attendre نحاول ن détacher هادي. donc attendre غندير، خصني نديرها وسط، غيبين هو غي afficher ال nombre 1 وغيتسنى واحد 2 secondes وي afficher ال nombre 2. donc قبل ما ي afficher ال nombre 1 خاصو ي jouer هاد le son pop، ومن بعد وقبل ما ي afficher par exemple ال nombre 2 غي jouer le son pop على هاد الشكل. donc دابا ولاو عندنا 4، 4، 2، 9، 3. donc نحاول نخلي هادي هي الاخرى باش ما يبقى عندي هنا واحد la séquence d'exécution ديال هاد les blocs. مزيان. دابا اش غندير؟ دابا غادي نشوف la réponse ديالو، هو اللي غيدخل الجواب ديالو. donc خاصني نعطيه انا فاش ي saisir la réponse ديالو. donc غادي نمشي لل capteur، ها هي عندنا هنا demander. donc نحاول ما ن afficher ليه حتى شي حاجه، حيت هو كيعرف بانه راه غادي ي saisir la réponse. زيد من بعد غادي نشد la réponse ديالو. اش غندير دابا؟ هاد la réponse ديالو هو فين غادي ن stocker ها؟ فين غادي نحطها بالضبط؟ غنحطها في هذاك ال variable اللي قلت لكم قبيلة سميتو ال résultat. هاد ال résultat هو اللي غادي ن stocker فيه الجواب ديال التلميذ. donc هنا ندير mettre اش؟ mettre، ما باغيش انا ال produit، ان باغي ال résultat. donc هاد la réponse ديالو، حيت هو غي saisir la réponse، وهاد la réponse ديالو فين غادي ن stocker ها؟ غادي ن stocker ها فاش؟ في la variable résultat. غيكون l'exécution على هاد الشكل. donc 0 في 5 par exemple، اش غيدير؟ هو غيجاوب par exemple مثلا ب 0. Entrée، غنشد la réponse ديالو مثلا 0 وغادي ن stocker ها فاش؟ في la variable résultat. دابا غيجي هاد الدور من بعد، شنو هو؟ انني غادي نقارن هاد ال résultat مع من؟ مع ال produit. Donc اول حاجة خاصني دابا تنحسب ال produit عاد فاش نبقى ندير المقارنة ديالو. Donc غادي نعاود نرجع mettre. Donc نحاول ندير هنا par exemple قبل ما يطلب منه، نحاول la même chose، نحاول mettre produit اش غادي يكون فيه الضرب ديال اش؟ ديال ال nombre الاول مع ال nombre الثاني. غنحاول نرجع دابا l'opérateur، غنحاول كاين plus، ال moins، la multiplication. Donc اش غيدير هو في هذه الحاله؟ غنرجع ل données، غنستوكي فيه ال nombre الاول فاش؟ في ال résultat ديال ال nombre الاول فاش؟ في ال nombre الثاني، العدد الاول في العدد الثاني. Alors دابا عندنا دابا ال produit فيه العدد الاول في العدد الثاني، وعندنا ال résultat. اش غندير دابا؟ دابا غادي ندير la comparaison، غادي نشوفهم. الا كان ال résultat كيساوي ال produit فالجواب ديالو غيكون صحيح، الا ما كانش كيساوي donc الجواب ديالو غادي يكون خطا. في هذه الحالة غادي نمشي arrêter هاد ال script. Donc غادي نمشي لل contrôle وغادي نستعمل le bloc si. Donc si اش؟ Si الا كان ال produit كيساوي ال résultat، donc غادي نحاول نمشي l'égal. عندنا في l'opérateur égal، ها هي، كاين اكبر كاين اصغر على حساب حنا باغيين l'égalité. Donc في هذه الحالة الا كان، غنحاول نرجع ل données، الا كان ال produit ديالنا حنا كيساوي ال résultat، لاحظ معايا هاد la variable produit وال résultat راه ما غيبانوش ليه هو، راه غيبان ليه غير ال nombre الاول وال nombre الثاني، حيت normalement انا en tant qu'un programmeur كيمكن لي نستعمل des variables اللي كنستعملهم فاش؟ في ال programme عندي باش كنحاول نصايب واحد ال programme. Donc في هاد الحالة هادو كيخدموا en arrière-plan، ما كيشوفهمش هو. Donc في هاد الحالة اش غندير؟ Si le produit est égal ال résultat، في هاد الحالة اش غيكون؟ Automatiquement غيكون الجواب ديالو غيكون الجواب صحيح. Donc في هذه الحالة اش غادي يدير؟ غي basculer sur le costume باش يبين لي بان الجواب صحيح. غي basculer sur le costume اللي قلنا قبيلة، اش من costume؟ غنرجع لل costume، غي basculer sur le costume PICO C. Donc غي basculer sur le costume PICO C ومن بعد غي basculer sur l'arrière-plan partie. يقدر يتسنى مثلا واحد 2 secondes عاد فاش يمكن له يخرج من هاد le bloc si، ماشي غير ي afficher ليه وال bloc يعاود يخرج، لا، يتسنى par exemple واحد 2 secondes عاد شي يعاود يخرج. Alors sinon بمعنى la négation، النفي ديال هاد ال condition اللي عندنا هنا، ديال هاد الشرط، لان الشرط اللي عندنا هنا شنو هو؟ ال produit كيساوي ال résultat. Donc في هذه الحالة الا كان sinon بمعنى la négation، النفي ديالو، بمعنى النفي ديال تساوي هي تخالف. Donc sinon راه automatiquement غيكون عندنا ال produit كيخالف la valeur ديال ال résultat. في هذه الحالة اش غادي ندير؟ غادي ن basculer sur le costume apparence، غن basculer sur le costume PICO D، اخر costume عندنا ديال هذا الوجه العبوس عنده هنا، حيت التلاميذ اغلبية ما كيحفظوش جدول الضرب، خاصهم تقريبا بحال هذا الوجه باش يخافوا يمشيو يحفظوا. في هذه الحالة غادي نرجع لل script. Donc PICO، basculer sur le costume PICO D. عاد فاش غادي يبقى في نفس la même chose، غادي يبقى في نفس ال room 1 بلاش ما نبدلها. هنا نقدر ن afficher لي par exemple دابا pendant par exemple 2 secondes، نقدر نقول لي par exemple كي مرة احذر. Donc احذر، contrôle V coller. Donc غيكون عندنا على هاد الشكل. Donc نحاول exécuter هاد ال script. Donc غي afficher donc 1 7. Donc غنحاول دابا نجاوب صحيح، نحاول هذا نطلعو شوية الفوق على هاد الشكل. Donc غنحاول 1 في 7 شحال غتكون؟ مثلا جاوب 7. Donc par exemple جاوب 7. Donc voilà، donc 1 في 7 donc راه غتكون 7. Alors راح معاه une fois هو ملي كيخرج من هنا. Donc الجواب ديالو غيكون صحيح، ياك؟ ها هو basculer sur le costume C، picot C، ها هو مشى دابا ال picot C، و bien sûr بان عندي l'arrière-plan parti. ولكن pendant هاد 2 secondes راه بقى تسنى 2 secondes. هو راه خرج من ال bloc C، ولكن بقى في نفس الوضعية الاخيرة ديالو. دابا اش غادي نقول لي انا غادي نفرض عليه بانه اش غيدير دابا؟ غيحاول يرجع. لاش غيحاول يرجع؟ ملي غيبغي يخرج غيحاول يرجع ال costume picot A، ال costume العادي ديالو picot A. Donc basculer sur le costume picot A، و la même chose غادي يرجع ديما basculer sur l'arrière-plan room 1. Donc نحاول نشوف دابا 5 9. Donc في هاد الحالة 5 في 9، supposons ما عرفهاش، غيدير مثلا 56، entrée. Donc غيقول لي احذر، غيتسنى 2 secondes. ها هو رجع ال picot A، و la même chose راه بدل عندي l'arrière-plan اللي عندي ولا دابا هو room 1. Alors هادشي عوض ما نبقى غيتعاود عندي غير مرة واحده، ياك ولا لا؟ Donc الا بغيت نعاودو plusieurs fois، في هذه الحالة غادي نمشي لل contrôle باش نمشي la boucle او ال bloc répéter. Donc غادي نمشي نحاول نمشي دابا لل contrôle. كاين عندنا شنا répéter اللي شنا اخر مرة هي هذه. Donc هادشي هو اللي غيعاودو شحال من مره؟ غيعاودو répéter par exemple 10 fois، 10 ديال المرات. ن supposons بحال انا غنديرو 5 ديال المرات. في هذه الحالة غنحاول نعاود attacher مع خو الفوق باش يعاود عندي l'exécution. دابا غدار مناش غدار l'exécution؟ غدار من cliquينا على le drapeau، l'exécution غدار من ال bloc الاول حتى لاخر bloc غيكون عندي. Donc نحاول دابا نكبر هادي ونشوف دابا l'exécution finale كيفاش غتكون. Donc السلام عليكم، استعد لاختبار عملية الضرب، بالتوفيق. وغيعطيه 10 وغيعطيه 0. Donc 10 في 0 في هاد الحالة غتكون 0 على هاد الشكل. 6 في 10 ما supposons ما عرفهاش، يحذر. Donc غيدير 20. لاحظ معايا انا غادي وكن كن باقي ما وصلتش للعدد 5 المرات. Donc غيدير 0. Donc supposons بانه هنا خطأ، احذر. لاحظ معايا هنا راه ساهل. علاش؟ لانه دا شحال دار من مرة؟ دار 5 fois، دار 5 ديال المرات. Alors دابا هادشي اللي غادي شفناه في هذا الجزء الاول. دابا غادي نكملو فاش في الجزء الثاني.